السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حذيفة محمد من قناة قصص حذيفة، ورجعت لكم اليوم بقصة جديدة. قصتنا اليوم راح تكون بعيدة عن كل الهموم والغموم وسفك الدماء اللي كان من قبل. قصتنا لليوم راح تتكلم عن جريمتين قتل متشابهتين، لا ليست متشابهتين، متطابقتين تماما بكل التفاصيل. صل على محمد. قبل لا تقفل المقطع تذكر ان من كانت من بدايته محرقة كانت نهايته مشرقة، ومن كانت بدايته مشرقة كانت نهايته محرقة، فلازم قصتنا تكون محروقة عشان تكون مشروقة في النهاية. خلينا نرجع لقصتنا، والسبب اللي خلينا متيقنين ان كلتا القضيتين هذه متطابقتين تماما هو: اولا، كلتا الضحيتين كانتا امرأتان شابتان تبلغان من العمر 20 سنة فقط. ثانيا، نفس مكان تنفيذ الجريمة بالضبط في برمنغهام انجلترا. ثالثا، كلتا القضيتين حدثت في نفس اليوم من الشهر الميلادي، في 27 من ماي. إذا كان هذا كله ما هو كفاية لإقناعك بأن هذه القضيتين متشابهتين أو متطابقتين تماما، خليني أزيدك من الشعر بيت. المشتبه الأول والوحيد الموجود في القضية كان رجل اسم عائلته ثورنتون. تتساءلون إيش المشكلة؟ القضيتين متشابهتين ومتطابقتين، نبحث عن نفس المجرم وأقفلت القضية. لكن المشكلة الوحيدة كانت إن الفرق بين القضيتين كان أكثر من 157 سنة. خلينا نتكلم عن تفاصيل القضيتين بالتفصيل. القضية الأولى حدثت عام 1974 لممرضة تدعى باربرا فورست. في 27 من ماي قتلت باربرا فورست خنقا حتى الموت. وجدت جثة الممرضة باربرا فورست في حديقة تدعى بيب هيز في برمنغهام انجلترا. المشتبه الأول والوحيد المتواجد في القضية كان زميلها في العمل المدعى مايكل لان ثورنتون. تم الاشتباه بمايكل بسبب وجود دماء على ملابسه، لكن تمت تبرئة مايكل لان ثورنتون بسبب عدم وجود أي أدلة كافية. وحدثت القضية قبل بدء الشرطة باستخدام الDNA في التحقيقات الجنائية. القضية كانت قضية عادية، أقفلت القضية بدون أي تفسير. لكن الشيء الوحيد اللي خلى العالم يتذكرون هذه القضية بسبب أن هذه القضية كانت إعادة بالتفصيل لقضية حدثت قبل 157 سنة. قبل أكثر من 157 سنة في نفس المكان وجدت جثة لسيدة تبلغ من العمر 20 سنة تدعى ماري آشفورد. وجدت جثتها في بركة طينية المعروفة الآن بحديقة بيب هيز في برمنغهام انجلترا. حدثت جريمة القتل في 27 من ماي عام 1817. وجدت آثار خطوات قريبة من جثة الضحية بعد قتلها خنقا حتى الموت. المشتبه الوحيد اللي كان متواجد في القضية هو رجل يدعى إبراهام ثورنتون. تم الاشتباه بإبراهام ثورنتون لأنه شوهد في الليلة السابقة مع ماري آشفورد. اعترف إبراهام بأنه أمضى الليلة مع ماري آشفورد، ولكنه غادر منزلها قبل منتصف الليل. تمت تبرئة إبراهام ثورنتون بنفس السبب، لعدم وجود أي أدلة كافية. أقفلت القضية بدون أي تفسير. تتساءلون عن أي تفسير لهذه القضيتين. أنا أشارك معاكم تفسير المتواضع لهذه القضيتين، لكن أول شيء خليني أقول لكم نصيحة لإقناع أي شخص من حولك إنك تستخدم طريقتين يستخدمها كل المثقفين في حياتهم لإقناع من حولهم. أول شيء النظارة. ثاني شيء استخدم كلمة الشاهد من الموضوع. يلا خلينا نبدأ بتفسيرنا. تفسير المتواضع لهذه القضيتين إن هذه القضيتين متصلة، لكن ما هي بالطريقة اللي نحن نتوقعها. من المستحيل أن يكون نفس الشخص نفذ كلتا الجريمتين، لأن الفارق بين القضيتين أكثر من 157 سنة. لكن الشاهد من الموضوع أن بعد ما تم تنفيذ الجريمة الأولى، ألهم مرتكب الجريمة الأولى الكثيرين باستخدام نفس الطريقة وارتكاب جرائم مشابهة. كثير من الناس حاولوا استلهام نفس أفكاره، فمجرم القضية الثانية استخدم جميع تفاصيل القضية الأولى ظنا منه بأنه سينجو بفعلته. لكن الاسم المشترك لا أتوقع إلى الآن له أي تفسير منطقي. هل تتفقون معي أن هذا هو التفسير الصحيح لهذه القضيتين؟
أم عندكم آراء أخرى شاركوها معي في الكومنتات، أم تظنون أن كل هذه التشابهات كانت محضة مصادفة؟ الشاهد من الموضوع كانت هذه قصتنا اليوم، أتمنى أنها عجبتكم. لا تنسون اللايك والسبسكرايب والشير إذا عجبتكم القصة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. انتظرون الأسبوع الجاي. الشاهد من الموضوع، سلام.